هذا شوف كاين طويل غنبدا السلسلة ديال تجربه الخرائط. فالفيديو ان شاء الله بغيتكم نتوما الخوت تختاروا شي سميه للسلسله. هاد الخريطة خوت ديال اليوتيوبر، وماشي خوت اي يوتيوبر، يوتيوبر وهاكرات من الفوق ان شاء الله. فجميع السكينات تقدر تولي يوتيوبر، تقدر يعني ال compte يولي prime 8، عندك اخوت جميع الرقاصات جميع حبشكلات. خليكم اخوت نتوما ودخلوا استكشفوا ان شاء الله. قبل ما نبدا الفيديو ما تنساوش like، subscribe ديالكم وندوز la vidéo. المهم الخوت الخريطة ديالنا راه هي هذا خوت، وكما معودكم ان شاء الله الكود الخوت غنخليكم في اول تعليق ولا في وصف الخوت، راه بحال بحال. وان شاء الله غنشوفوا غنشدوا اي يوتيوبر يعني في الطرح هذا الخوت، غنطنطنوه بكل رجوله الخوت. وبمناسبة الخوت راه كنطيحوا الخوت pick، وراه انا الصراحة الخوت اقسم بالله الخوت ما عارف. donc ها هي الخوت العلامة الخوت ديال prime 8 ناخذوها، الخوت العلامة ديال ال V الخوت ديال ال V العاديه، لا هذا الخوت ديال العاديه، وهذا ال V الخوت يعني الثانية الخوت يعني المتوسطه، وال V الثالثة الخوت اللي شوف 16 واحد. انا الخوت غندير غير prime 8 حيتاش انا الخوت اللي باغي نشد يعني اليوتيوبر نطنطنهم ان شاء الله. الصراحة الخوت اقسم بالله الخوت العلي العظيم ما عرفتش donc منين غناخذ يعني منين ندخل يعني نخدم ال hack. والله خوت اقسم بالله العلي العظيم ما عرفت الصراحة خوت، والله خوت غنبقش قدامكم دابا والله ما عرفتش منين move شنو هو ندير شنو منين هنا ما فهمتش، اقسم بالله العلي العظيم ما فهمتش. لعبوا بلا hack اصلا انا واعر بلا hack بصح بصح خوت لعبوا بلا hack وغنربحوا ان شاء الله خوت. واو prime 8 خوت جاني واعر، انا اصلا هاكر ما فهمتش اقسم بالله ماكتيفي من عند الله. والله خوت اقسم بالله العلي العظيم ما كنتش يعني كنت باغي نلعب بال hack، ولكن دابا اي يوتيوبر غنشدو غنطلع رجوله فينا هما فيها 3 فيها كلشي. خوت هذا خاصنا نديرو فيها تحدي ديال من موشوشه باش تعرفوا خوت. انا راه ناضي خوت خاصني اشي ام ما بالكم اخوت نديرو تحدي من موشوش بان لكم واش الضحك نقرا يلا نقار كيضرب 10 5 4 اقسم بالله والفقر كيضرب جوج. ما فهمتش خويا اش مخدم انت، والله حتى كان كيضرب 4. هادي زعما حيت بعيدة ما فهمتش كلشي واش كلشي اللي كاين في هاد يعني في هاد الروم هادي ما فهمتش. ايه ايه بقى بعد حدك. ايه ايه والله لا انا ناضي شي خوت الحياة ديال هكا شحال طويلة فيها غير النوابه لاحظتها والله حتى فيها النوابه اقسم بالله ما فيهاش يعني خوت شي واحد ناضي. donc غنديرو خوت تحدي ديال من موتوش لي خوت هادو كاملين. donc خوت علاش قلت لكم انا يوتيوبر والله حتى خرج الدراري. donc اخوتي علاش قلت لكم يعني ضد خوت يوتيوبر، حيت اخوت كاملين اخوت عندهم علامة ديال ال V وكاملين donc غيديروا راه باينة. غنديرو تحدي من موتوش نقار ولا تخدم معاهم. اش كتبان لي اخوتي علامة ديك العلامة اللي عليهم ديال l'antenne وما شناهي. غير لاحظت الخوت لاعبين غير نواب، هذا غير نواب. يوتيوبر نواب ما فهمتش اقسم بالله الخوت العلي العظيم اول مرة اخوت غنجرب هذه اللعبة اقسم اسم اللعبة خريطة الله يلفي اقسم بالله العلي العظيم اخوت اول مرة غنجربها، ولكن اخوت والله ما عرفت. donc يعني اخوت واش دائما كيكونوا بحال هكا yes open، ولكن شوفوا حنا اخوت ما غندوش يعني على العنوان ديال الفيديو يا اخوت ديال يعني يوتيوبر، ولكن ولكن الخوش غنديو ان شاء الله ان شاء الله وناري على خوش استرجاع خوت ذكريات ان شاء الله بيك القديمة وبالزيت القديمة الجديدة. كيضربوني مورا الحيط ختمها يا عماك ختمها يا عماك. ما عندوش راس ما عندوش راس. واو بيك القديمة خوش كي كانت اقسم بالله شواره اقسم بالله العظيم خوتي بيك القديمة اقسم بالله العظيم القديمة شواره. والله لا تحدي من موشا خوتي غادي يلا تاخذ الحياة ديال ديشين شحال زوينة. اخوتي ضحكات كيخرجوا لي بعض المرات سخونين. اوه ام فيها خوتي لا ام فيها. اوه ام فيها لا ام فيها. اوه لا ام فيها لا ام فيها، ولكن بعد واخا كنضربو من راس تسمع ديك الصوت اللي كنضربو من راس. خوت كلشي اخوت فيها يعني العيب ديال الخريطة كلشي فيها بوتات. donc اخوتي يعني ما فيهاش لاعبين حقيقيين. شنو بان لكم اخوت نخرجوا نعاودو ندخلوا؟ هي اللي فيها تبان لي. aim واعره، aim واعره. خوت، نديرو تاكيد ان شاء الله ونعاودو الخوت معاكم، يعني ما نقطع خوت لا فيديو لا والو. عاوتاني الخوت الكود ديال الخريطة قلت لكم الخوت في صندوق الوصف، ولكن ان شاء الله الخوت ها هو يبان لكم الخوت دابا هو هذا الخوت. ما تنساوش الخوت تكوبيو يعني ولا شي لعيب بحال هكا ودخلوا الخوت جربوا. اقسم بالله الخوت الخريطة واعره، قسما بالله العظيم. نديرو عاوتاني اللاعب الفردي، يا ربي. يا ربي راك عارف. دابا يطيحونا ماشي وحدين ناضين وبصح يوتيوب. ما عرفتش الناس مضاربين مع اليوتيوب باش يقتلوهم. اقسم بالله دابا خوت معنا ناضين، دابا خوت معنا ناضين، انا متاكد والله خوت دابا معنا ناضين. دوك خوت نديرو prime 8. دابا خوت معنا ناضين، دابا خوت بدنا كلشي خوت يوتيوبر، اقسم بالله كلشي يوتيوبر. ناخذ خوت يعني في بلاصة تومسون ناخذ شنو؟ ناخذ MP. اقسم بالله خوت يعني الخريطة، اقسم بالله العظيم كنحلف لكم بالله، اقسم بالله خوت يعني ما مجربه. نشوفوا يعني الاقمصة وكاين هنا، والله خوت تفاتي الباسي. شوفوا خريطة، دخلوا جربوا، اقسم بالله خريطة خوت دخل. اوه فهادي ديال هذا ما عرفتش ديال اللعاب بحال اللي كان بحال MP. واقسم بالله سكينة واعرة ناري. غنلبسو صايا الدري، غنلبسو صايا والله. اش غنلبسو؟ والله يا مو غنلبسو، اقسم بالله اش غنلبسو صايا. خوت ما نضيعوش الخوت الوقت يعني في هادشي ما اوه هادي واحد، هادي واحد. شوف خلي ولي صافي، خلي ولاد الحطه من علاش اصلا هادشي، ولكن اخوت غنلعبوا بهاد الحطه ما عندنا نديرو. فين منين حيدت؟ منين خويا؟ منين حيدو هادشي؟ من هنا صافي. والله تلبسو صايا اقسم بالله. fast speed لا سرعة التحقق، ولكن الاخرين عندهم speed. ناري اخوت هادي اخوت ديال القتالات غديرونجينا اقسم بالله. والله خوت كنجيب لكم خريطات اقسم بالله، خرائط زعما بغيت نقول. والله خوت واعرة اقسم بالله. انا مدير يعني الشخصية ديال 3D. خوت هادي ديرونجاتنا اقسم بالله. هادي غنصغر غنديرها حتى الاخر نعاود نديرها تاني. قتلوني واخا درتها هي باقا كتلاح، واخا درتها باقا كتلاح. والله خوت شوف بحال غتلعبوا التدريب، ولكن التدريب يعني بديك القديمة. وحيدوا علينا الاشعارات خوت، الاشعارات ديال قتل شي مخوت كاملين يوتيوبر. ما كنكذبش انا، راه مش كنكذب، انا ما كنكذبش خوت. هادي الاشعارات ما فهمتش من حيدك اختي عافاك. ديالك هنا ما يمكنش خوت كتزعج اقسم بالله. دابا كي غيدير بان لي يعني شكون يقتلني شنو؟ انا نبقى نضرب من خوت، غنبقى نيش هما ما حدهم دايرين الكهات donc بقات نيش. يا لا اقسم بالله خوتي واحد الاحساس كتكون مزيج. واخا جبت دابا open غديرها عليا، غديرها عليا وانا مزيج. اقسم بالله الخرائط اخوت ملكي باني، اقسم بالله هكذا هكذا بالله. خريطة شواره والله خوتي، خريطة شواره تني اقسم بالله. شوف دابا غندير تحدي ما غنموتش ان شاء الله، واخا غوش شحال تشوفوا بزاف، ولكن ان شاء الله هو المات. لا شوفوا التحدي غنديرو دابا غندير هو لا ثاني راه خوت خاصنا نقدروا. لا خوتي خريطة واعرة اقسم بالله. عرفتي واحد الاحساس، دخلوا اخوت جربوا. زعما قلت لكم ما عرفتش نضارب مع الكيلات ولا نضارب مع ليزيات. جاتنا ويطه. شوف دابا غنديرهم بجوج، ولكن ما حصلوش مرتفع الصراحه، ولكن ما عندي ما ندير. زعما ما تشوفش لينا خويا انت، زعما خوش ما تشوفش لينا انت طمكش اقسم بالله الصوت مرتفع. حيد لي زيا حيد الله يرحمكم. ما عرفتش خوت صراحة شوقي شحال كتسالي. اوه ديال الروعة خوت ما نكذبوش يعني هذا خوت يعني شي راه زعما شوف حقيقيا اقسم بالله. نديرو تحدي نشوف شحال من كيل غندير باش موتوش. ثلاثة داماج، ثلاثة داماج ما عندهمش غادي يدير لازم عندي كيفاش كنتحرك. انا مسدود. لا خوت استرجع يعني الذكريات القديمة. والله خوت والله تشوف واحد احساس هو اقسم بالله واحد احساس. شوف قال لي هاكا خوت ولا غير هو يحس، ولكن اخوت بعض المرات كتحس براسك مخدوع. الا خوت يعني كنتي اخوت تلعب مع بنادم كريم راه باين اخوت راه تحس براسك مخدوع، راه باين. خوت غنديرو باللي غنديرو التحدي ديال 50 كيل. الا ما سالش اخوت غنديرو التحدي ديال 50 كيل ان شاء الله، يعني نحطو خوت فيديو. ولكن اخوت اقسم بالله العظيم اقسم بالله خوت خرطوه. شوفوا من الان فصاعدا انا نقول اخوت نجيب لكم خرائط الواعرين وحتى شي يعني حتى شي يعني يوتيوبر اخوت داير لكم من غير ان شاء الله. وان شاء الله ان شاء الله كاع الخرائط اللي غنديرها لكم خاصكم تجربوهم، خاصكم تجربوهم. ما مقنيش. وقالت الصراحة اللي لاحظت الخوت يعني هاد اللعيبة خوت، والله خوت كديرونجو. واش نقول لك خوت، تو في هاد الاطار الاحمر ديال يعني ديال 3D واعر. او موتو او موتو، يلا اجي. والله ما عرفت كيفاش بقات نيشان. شوف هادي بقات نيشان. نغمض خوت عيني، ندير تحدي، فيديو عبارة عن تحديات. هاتو شوف، اقسم بالله نغمض، لا قتلت شي واحد قولها لي خوت تعال. يلا، والله ما كبير لي. اوكي خوت، دابا الثلج كان عندك باش تعرفوا، اقسم بالله خوت كبير لي شحال. يا رب يا رب يا رب. والله شي باقي حي، غنكمل، والله غنكمل التحدي، اقسم بالله خوت. هاتو انا ندور، ندير خوت التحدي ديال. الحمد لله باقي ما متش، اقسم بالله خوت علي عظيم تبلي شي حاجة. يا راه كنضرب، يا كنحس، يعني كنحس بالراس، ولكن شوفوا ما يبقاش التحركات. عايش اخوتي الشارع ولد، اقسم بالله. صافي دابا خوتي غنجمع راسنا. headshot، واه طلع جنين واحد هذيك prime 8. خوت صراحة غادي نديرو لها شي شاوي، نطلعو يعني compte prime 8 ولا نشري ان شاء الله شي compte تقريبا عند الله. خوتي هادو يعني ماشي خوت نوابه فيما كاين خوت التحركات ديال. لا كتكون فيش، كتكون واحد الاحساس واعر. بالي اخوت غنقلب اخوت stream snipe على اليوتيوب، واخا انا خاصني ننزل عليه stream snipe. والله خوتي يعني واحد التحدي، شنو التحدي، يعني واحد الاحساس واعر اقسم بالله. والوقت الخوت اللي لاحظت فيه اغلبية الخوت ديال الخرائط يعني فيهم وقت الخوت محدود، يعني ماشي محدود ولكن كيسالي دغيا، يعني ماشي خوت شحال ما الخريطة كتبقى تلعب فيها يعني شحال ما بغيتي. اقسم بالله خوت العلي العظيم شي خريطة واعرة، اقسم بالله العلي العظيم شي خريطة واعرة. خوت نكملوا خوت 50 kill ان شاء الله، نكملوا خوت 50 kill باش ان شاء الله نشوفوا التقييم ديالنا خوت لهاد الخريطة واش ناضيه ولا لا خوت. وفي السلسلة يعني ديال تجربه الخرائط ان شاء الله خوت غندير لكم يعني بزاف ديال السلسلات، وشوفوا نتوما خوت يعني اللي غنشوف لها اكثرية يعني ديال التفاعل يا خوت ان شاء الله اللي غنبقى ندير. ويا ربي يا ربي واحد 10,000 متابع ان شاء الله في يوتيوب، وحتى خوت فيسبوك ان شاء الله. حتى جاي القراية نقدر نغبر عليكم حتى تبارك معاك في باقي الحالة. باقي لنا خوت kill واحد وننتهي التحدي. فيديو مليء بالتحديات ومليء بحبسكالات، ولكن ان شاء الله خوش اقسم بالله العلي العظيم اخوت خريطة اسطوري، اقسم. شوفوا انا من نحلف لكم اخوت بالله، اقسم بالله اخوت العلي العظيم شوف finition ان شاء الله. غنخلي لكم اخوت ان شاء الله الكود ديال في اول تعليق ولا في صندوق الوصف، ولا اخوت راه الفيديو اخوت هي راه وريتها لكم ان شاء الله اخوت. ما تنساوش اخوت like subscribe ديالكم وندوز الفيديو الجاي. La Lion Beats. Tant que ma vie a changé, que ma vie a changé, et je suis écouté.